خلوا ارفعوا عرض عمر صبر دي بس الناس شوف يا بس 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 توش يا تيون شو كده شي كمان دون خيمي توش شو كمان ده شي كمان توش شو هاسون شي مغوش دويش مش جنسون ده شو تتيش لو زاچ دو راس دو صار خيمي تو تتيش غير وانت چو توش وجه دويش او بو باخي دو تو او او دو شيء هو ايش خشاف يو يرزالي كامل